الله. وما أطيب القلوب إذا لامستها أنوار القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل كتابه نورا وهدى، وجعل حفظه شرفا لا يضاهى، وجعل أهله هم أهله وخاصته. والصلاة والسلام على من أنزل عليه هذا النور، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أيها الحضور الكرام، يا أهل القرآن ويا من جئتم تحتفون بأهله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في ليلة من ليالي التكريم، ليلة نحتفل فيها باختتام العام الدراسي لحلقة الصحابي الجليل عمار بن ياسر رضي الله عنهما. نحتفل اليوم بنخبة من الأبناء البررة ممن أنعم الله عليهم بحفظ كتابه وترتيله ومراجعته. نبقى الآن مع تلاوة عطرة يتلوها على مسامعكم الطالب يعقوب محمد الشرعي. أحمد البشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. زادك الله نورا وثبت في صدورك القرآن. أيها الحضور الكرام، من واجبنا الليلة أن نسلط الضوء على بعض ثمار الحلقة لهذا العام. اجتاز الطلاب 30 اختبارا مرحليا شاركوا فيهم اختبارات جمعية خلال هذه العام. نسأل الله أن يبارك فيهم. استمعوا الآن لتلاوة مباركة يتلوها على مسامعنا الطالب طلحة نور، فليتفضل مشكورا أيها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم، تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. بارك الله فيك وجعلك من أهل القرآن. أيها الحضور الكرام، إن هذه النجاحات والثمار القرآنية المباركة لم تكن لتحقيق
لتتحقق بعد توفيق الله، لولا سواعي بيضاء وقلوب محبة وجيوب سخية بذلت بسخاء وقدمت بعطاء، دعمت هذه الحلقة المباركة وشاركت في صناعة هذا النور. إننا في هذا المقام نقدم الشكر لأهل الخير والداعمين المخلصين الذين كانت أياديهم ممتدة بالخير وقلوبهم مفتوحة للقرآن وأهله، وللأولياء الأمور الذين زرعوا في أبنائهم حب القرآن وتابعوهم وشجعوهم، ولكل من دعم وساهم سواء بالمال أو بالجهد أو بالكلمة الطيبة، فلكم منا الدعاء الصالح والثناء الجميل والأجر الوفير عند الله تعالى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله، فأنتم شركاء في الأجر ومساهمون في هذه الغرس ومسؤولون بدعاء كل الحفاظ بإذن الله تعالى. نسأل الله أن يجازي لكل مثوبة، وأن يجعل ما قدمتم في موازين حسناتكم، وأن يبقيكم خيرا لأهل القرآن في الدنيا والآخرة. والآن نعيش مع تلاوة الرابعة والأخيرة في حفلنا هذا بصوت الطالب عبد المغني بن عبد المنان، فليتفضل مشكورا مأجورا. أصوات تلامس السماء وقلوب امتلأت نورا، فالحمد لله على نعمة القرآن. والآن نصل إلى لحظة الوفاء والتقدير، لحظة انتظرناها طويلا، إنها فقرة تكريم حفاظ كتاب الله. فليتفضل عبد الله عبد الكريم الحسيني.
يتفضل الآن فراس محمد الشرعبي.